Bonjour, vous êtes sur French Planet. Vous êtes les bienvenus. Aujourd'hui, nous allons voir la deuxième partie des articles définis et articles indéfinis. أهلا بكم على قناة French Planet. النهاردة هنشوف مع بعض تاني جزء من درس أدوات التعريف وأدوات النكرة. طبعا الناس اللي اتفرجوا على الفيديو اللي فات بتاع ادوات التعريف وادوات النكرة هيشوفوا ان انا اتكلمت اديت تعريف الادوات دي وامتى بنستعملها وتفاصيل عنها. هنا بقى في الفيديو ده يعني شرح بسيط بس تكملة للدرس. ما تنسوش تتابعوا الفيديو للاخر وتسيبوا لي لايك وكومنت كده يشجعني ان انا اكمل، وطبعا تشتركوا في القناة. خليكم معايا للآخر. Alors, encore une fois, c'est quoi les articles définis et indéfinis؟ ما هي أدوات التعريف وأدوات النكرة؟ قلنا قبل أي اسم لازم نلاقي أداة تعريف أو أداة نكرة. Les articles se placent devant un nom. دائما الأدوات بتكون قبل الاسم عشان تديها معنى. ناخد أمثلة عشان نفهم أكتر. Alors, أدوات التعريف. Le, la, les, elle apostrophe, elle apostrophe. مثال le. امتى بنستعمل le؟ بنستعملها للمذكر المفرد. Par exemple, مثال le lit, le lit. سرير. le lit مفرد مذكر، فهنا استعملنا le. مثال تاني. Un autre exemple. Le garçon. Le garçon. هنا برضو مذكر مفرد وعشان كده استعملنا le. le. عندنا برضو لا. لا امتى بنستعمل لا؟ بنستعملها للمؤنث المفرد. Par exemple, la lampe, la lampe, la lampe. مؤنث مفرد استعملنا لها لا. la fille, la fille. la fille مؤنث مفرد فاستعملنا لا. لا. عندنا لي. لي امتى بنستعمل لي؟ بنستعمل لي لجمع مذكر ومؤنث. جمع مذكر ومؤنث. Un exemple. les jouets. les jouets. الألعاب يعني جمع مذكر ومؤنث. les amis. les amis الأصدقاء جمع مذكر ومؤنث. هنا عندنا قاعدة. لما le أو لا يبقى سابقهم الحروف الهوائية، ودرس الحروف الهوائية احنا شفناه قبل كده على القناة. اللي عاوز يشوف الدرس يدخل على القناة هيلاقي درس الحروف الهوائية والحروف الساكنة. في حالة وجود الحروف الهوائية أو حرف اش الساكن في أول الكلمة تتحول le ولا إلى الأبوستروف. le أو لا إلى الأبوستروف. Par exemple, l'infirmier. بدل ما نقول le infirmier لا بنكتب l'infirmier بال apostrophe. infirmière. infirmière مؤنث
بدل ما نكتب لا infirmière لا ما ينفعش، بنكتب ال apostrophe l'infirmière. un exemple لحرف H muet. l'hôtesse ما قلناش لا hôtesse، لا عملنا ال apostrophe l'hôtesse كده الصح. l'homme ما كتبناش le homme، لا قلنا l'homme بال apostrophe. هنمر لأدوات النكرة. les articles indéfinis. un une des. un امتى بنستعمل un؟ بنستعملها للمفرد المذكر، وانا في الدرس اللي فات اتكلمت وقلنا امتى بنستعمل les articles définis وامتى بنستعمل les articles indéfinis. un للمفرد المذكر par exemple un homme un homme. un garçon. une féminin singulier مؤنث مفرد. une fille des من ضمن les articles indéfinis. بنستعمل دي لجمع مذكر ومؤنث ومش بيتغير. دي بنقوله على جمع المذكر وجمع المؤنث وجمع المذكر والمؤنث مع بعض. exemple des jouets. خلاصة le و un بنستعملها للمذكر. le و un بنستعملها للمذكر. la و une بنستعملها للمؤنث féminin. un une le la للمفرد. هنا برضو تعريف المفرد وتعريف الجمع وتعريف المذكر وتعريف المؤنث. لي ودي بنستعملهم للجمع. وبكده جينا لآخر الدرس. يا رب يكون الفيديو عجبكم ويكون فيه الاستفادة للجميع. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتسيبوا لي لايك وكومنت حلو عشان تشجعوني أكمل. Thank you. Au revoir.